السلام عليكم شباب، رجعت لكم فيديو جديد وحلقة جديدة، لكن server مختلف واللي هو server جدي كرافت. ما عليكم من الاسم. هذول اعضاء ال server اللي وياي، طبعا اعضاء ال server اكثر بس هذول الموجودين حاليا متواجدين. ما علينا منهم، خلنا نروح على بيتنا. اوقف، انا وين رايح؟ او نطحنا لنا محل، هذا محل منو؟ ما علينا منه يا اخي. اوقف، خلنا نسوي لكم حركة. اوقف اوقف، خلنا نسوي لكم حركة وعادية. يلا ما علينا، خلنا نروح لبيتنا، ما لنا شغل منهم. طبعا هاي صناعة هذه جنطة، يعني جنطة طيرة وهيجي. المهم رايحين لبيتنا. وين بيتنا؟ هي هنا. دحق العالم طايرة. شوف هاي، طبعا هاي القاع كلها نظفتها اني، يعني هي كانت لا باصة، اختاريت ذا المكان وسويت بيه مو احسن. المهم ما علينا شباب، خلنا نكمل. طبعا هذا موارد جمعناها خلف الكواليس. طبعا شباب، هاي يجوز احتمال هاي اخر حلقة من هذا ال server. ليش من هذا ال server اخر حلقة؟ لان صار مشكلة باقة وناس قامت تحرق البيوت، ما علينا منهم. المهم راح يسوون الموسم الثاني ان شاء الله. الموسم الثاني راح تشوفون اني مبدع بيه. اصلا انا هسه بلشت بيه، بس اني يعني تكاسلت اني امنتج لكم وهاي متكاسل. المهم ما علينا، خلنا نصفط الموارد ونرجع لكم. بعد ما كملنا من تصفيط الموارد، نجي نبدي بالاساس ومال البيت. طبعا الاساس هو ارتفاع ثلاث بلوكات ارتفاع. شباب، هسه نكمل الاساس وراجعي لكم ورا ما نكمله، لان بناء راح شوية يأخر علينا شوية. نكمله ونرجع. شباب، مثل ما تشوفون كملنا الاساس مال البيت. هنا راح يكون مخزن للصناديق وهاي السوالف. المهم نروح نجيب اغراضنا لتكملة السقف مال الاساس. طبعا مثل ما تشوفون شباب، جبنا اغراض السقف واللي هو ال block هذا الجوزي، يعني حيل. المهم ما علينا من اللون، المهم راح يكون متناسق جدا مع هذا اللون، يعني هذا من الالوان راح تكون متناسقة. مثل ما تشوفون شباب، دقوا هسه بدت تبين ملامح البيت. طبعا مثل ما قلت لكم ببداية الفيديو، هذا التصميم انا جبته من اليوتيوب، يعني شفت مقطع وسويت نفس القياسات، مدري اقصر. المهم ما علينا، اعتقد يعني شوي صار عندي خطأ بالقياسات. مثل ما تشوفون شباب، هسه نكمل السقفية ونرجع لكم ان شاء الله. بعد ما كملت سقفية الاساس، راح نبدي بالدرج. طبعا لا تسألوني شلون جبت هذا اللون او شي. طبعا شباب، مثل ما تشوفون هذه راح تكون من هنا المدخلية، يعني بتصير من جوا الدرج، ومن هاي راح نفتحها. استغفر الله. المهم ما لنا شغل، هيج نخليها احسن. راح هاي نجيبها كلها نمليها صناديق وافران ونخلي بيها على ود نشوي وهاي السوالف. المهم نكمل البيت. مثل ما تشوفون، اعتقد صار عندنا خطأ بالبناء، يمكن اتوقع عنده خطأ بالبناء. بديت اغلط بالبناء، ما علينا، من نرجع نشوفه، نشوف هذا البناء. ما اتوقع صحيح، يعني اوقف يا لك الخروف، وين جايني بنص العالم؟ المهم ما عندنا داخل. نبدي، لا، القياسات مضبوط، القياسات ايه، جميل جميل، مضبوطة. نجيب هاي سلابات نخليهن، حلو، جميل جميل. شو نسوي هسه؟ لك الزومبي مدري ايش، انت شنو الوراي؟ لك ما تقدر لي، والله ما تقدر لي، وخر عني، ابتعد. انطانا جزار، شو نسوي بيه؟ المهم نروح ننام، ورا ما نكمل من النوم ونشوف شو نسوي. اعتقد راح نسوي اساس الطابق الثاني، نكمله وراجعيكم. نكمله شنو؟ المهم ما علينا شباب، لكم زولوا عني، لكم تراكم دمرتوني دمار، ابتعدوا عني، ابتعدوا، يلا ولوا ولوا، هلكت لكم. طبعا هاي ال hammer تفلش ام الدنيا، مثل ما شفتوا شباب، فلشت ام الدنيا. راح انت انكسري. نرجع. تعالي نرجع مثل ما كانت. سوي هاي شلون كانت؟ قف، هاي هي تكون. جميل جميل. لا بعد وحدة، اعتقد صار عدل، اتوقع صار عدل. طبعا شباب هذا البيت اتعبني جدا جدا، اللي راح يتعبني. اشياء ما حلو، ما حلو، ما اتوقع راح يجي حلو، ما اتوقع. اعتقد راح ازولهن واجيب اشوف اسوي غير شي. المهم شباب، اما الدرج عاجبني، لا لا لا، ما عاجبني هيك، بس اشوف اذا حلو اخليها. لا ما حلو، ما حلو، لازم ها كله اسوي داير ما يدور البيت على مود اتوقع يطلع شوية حلو. لا ما عاجبني، اتوقع راح اجيب هذا مال السجر واخليه هذا اللي ينحط داير ما يدور البيت. هسه جبنا الخشب الما محلل، نرفعه حق نسبة اتوقع 4 بلوكات، مو 4 بلوكات. نجي نحسب القياسات، 1 2 3 4 5 6، على 7 تصير اتوقع. المهم نحسب القياسات، اوقف، خلنا نحسبها زين. طبعا شباب احب اشكركم على 400، والله ما توقعتكم هيك، بكم يوم ورا رجعة، كنا 200 زدنا 100، 100 100 رقم مو هين، فوق 100، مية وجزء وعشرين لو 130. والله كفو عليكم، استمروا استمروا، طبعا استمروا. خوش عاجبني دعمكم الاسطوري، يا ذا هيك كل 3 ايام، ابد ما راح تقصرون وياي. شكرا جزيلا، شكرا. نكمل هذنا ونرجع لكم هذنا الرفعات الصعدات. المهم ما شغل من اسمائهن، كملهن وراجع لكم باذن الله. طبعا ورا ما كملنا هذنا نجي نجيب خشب نسوي بينهن. طبعا ارتفاعنا اتوقع 4 بلوكات، 4 بلوكات. المهم يا شباب حاب اشكركم مرة ثانية. هنا راح يكون الباب مو المهم نكملهن وان شاء الله نرجع لكم، لان اشياء شو قاموا يزولن ما ادري، لعبنا النت ضعيف، النت ضعيف، خرب داحق باع النت سوى بيا لك الناب الخشبي يروح، المشكلة الخشب جاي يروح مني ما ادري. لا المهم ما عندنا شغل، لك لا لك لا، نكمل نرجع لكم، ان شاء الله يصير النت قوي وراجعين لكم ان شاء الله. بعد ما كملت الاساس، يا اساس تشكيل لبت لي بالاساس، الطابق الثاني، وانما هو مو طابق ثاني، هو طابق واحد بس انا ما ادري ايش جاني وسميته طابق ثاني يا شباب. المهم هسه شو نروح شو نسوي، ما علينا من البيت وما علينا منكم يا شباب يا شباب. المهم هسه نروح شو نجيب، نجيب المواد انما الرمل نخليه بالفرن، ونطحنه ونسويه على مود يطلع لنا الزجاج، الزجاج وهم شو يسمونه ال glass، ال glass يعني زجاج. المهم يا شباب نروح نسوي ال glass، ال glass اتوقع انه راح يكون الابيض، الابيض يا اخي ما احسه متناسق يا اخي، الابيض ما اعرف شلون اصبغ الزجاج، انا ما اعرف، بس مالي واحد اروح ادور الورد الاسود. المهم يا شباب نكمل من تحويل الرمل الى زجاج وراجعين لكم. طبعا شباب هسه نجي نسوي ال glass، احنا ما نسميها glass بس نقول glass، يعني هي glass. يا اخي انت ليش تضرب؟ يلا موت موت ما يخالف، يلا موت موت. طبعا اتوقع ان ما راح يطلع حلوات. يلا شباب مو تنسون تحدينا، التحدي ما اهم شي لا تنسونه، لان تحدي اسطوري، يا اسطوري يا 50 like. المهم يا شباب، نكمل ال game ونرجع لكم ان شاء الله. ان شاء الله اليوم ما ادري ايش جايني ومكثر من ان شاء الله، كل ساعة اقول ان شاء الله ان شاء الله. يا شباب نكمل البيت، البيت هذا نكمله، انا ما نكمله، نكمل الشبابيك، هذا شي يكمله، هذا يراد له من فوق هيك نسوي له ونعدله ومدري ايش. المهم انا شباب ما حفظت هذين القواعد، فان شاء الله استعين من الافراد الموجودين بال server، استعين به ان شاء الله ما يقصر وياي او ما يزرب لي بالبيت. هذا الحلو الاسطوري. نكمل هذنا وراجعين لكم يا شباب، نكمل الزجاج ونرجع لكم. طبعا يا شباب كملت، يعني مو كملت، بديت ابني بذنة، نسيت اني ما مصور. فدحقت اني ما مصور ورجعت لكم صورت لكم، وكان معاي احد افراد ال server زرب لي وكرار يعني. المهم ما علينا منه، استعانيت بيه زرب لي بام الام شو اسمه، قولوا معايا البيت هذا شو اسمه، نسيت اسمه. المهم يا شباب نكمل وراجعين لكم ورا ما نكمل هذا البيت الخايس. اي والله خايس، اي والله، بس نهايته راح تكون مرة مرة ما حلوة، مرة مرة ما. إيه يا اخي هو بيتك يعني احمده شوية. ما علينا منه، خلنا نخلي ذنه بالعكس بالمقلوب، عكس ذنه. هاي شلون جاي تجي؟ وين ال pickaxe؟ تعال لل pickaxe يكسر. المهم يا شباب، المهم همين مكثر. المهم يا شباب نجي يا اخي ليش ما جاي تصيرين بالعكس؟ تراك بهذلتيني بهذلتيني جدا جدا. يا اخي نكمل ذا الاساس ونرجع لكم لان تعبني تعبني حيل. طبعا يا شباب بعد ما كملنا الاساس هذا وهذاك، بس نجي نكمل ذن على مود يظهر ايش صار، يظهر البيت بشكل يعني حلو نوعا ما حلو. المهم يا شباب نجي نكمل. طبعا شباب انا عدت عفت المونتاج، رحت العب ماينكرافت من كثر ما دخت يا اخي، كل ساعة قايم معاي في المونتاج ورايح، بحيث تركت المونتاج رحت العب ماينكرافت. اسوي لكم المونتاج ترى والله ما له خلق بي يا شباب، ادري ترى درجة جودة مونتاجي خزي وجودة المونتاج تخزي، ما ادري ليش ما ادري ليش ما ادري ليش. لا انا حابب اصور بموبايل فقير. المهم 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 عوفكم من كل هذا الحكي وهذا التمضرط. المهم نجي نكمل شنو هاي، ما اتوقع راح تطلع صحيحة. المهم نكمل هذا ونرجع لكم. يا الله راح اكمل وارجع لكم، اقول ان شاء الله ان شاء الله. هذا شباب البيت بعد ما كمل، وانه ما كمل بعد عايزه شغلات. اتمنى ما حد لاحظ الغلطة الكبيرة الصايرة هنا. اتمنى ما حد لاحظها يا اخي، ارد ازود عندي قياسات غلط وادري بيها من البداية، بس مالي واهس. okay خلينا نرجع، سوينا هاي، خلينا نرجع نشوف، ما تبين مو ما واضحة. المهم سلكولي سلكولي سلكولي. المهم بعد ما كامل، اي والله بعد ما كامل. المهم نكمل ونرجع لكم لان مالي واهس بالمونتاج، راح اكمل البيت يعني اقص لكم اياه واخلي لكم وي. المهم يا شباب ذاك رجعت اكسره، اشوف شلون اسويه وارجع. المهم يا شباب اكمل وارجع. طبعا يا شباب هذا شكل البيت ورا ما كملناه، شوفوا بعد الابداع يعني بعده مو كامل، بعده يعوز لقطات اخيرة يعني. okay انا اسويها خلف الكواليس وما عاد تشوفون هذا البيت اصلا، هاي اخر مرة. طبعا هذا هو البيت وتعبنا هيك. شلون الحلقات الجاية؟ ان شاء الله الحلقات الجاية وياي فريق ودوب هاي السوالف، هذا كمله على السريع يعني ما يراد له شي. شوفوا يا شباب حطيت صناديق هواية، هنا حطيت صناديق، شوفين حطيت فرنيا بس فرنيا. المهم يا شباب لهنا وصلنا الى حلقتنا، نهاية حلقتنا لهذا اليوم. خلنا نسوي لكم حركة، خلنا نسوي لكم حركة حلوة. القعدة هاي تطير هيك، لا وقف ما صارت، خلنا ايه دحقة كنت استغفر الله. المهم يا شباب لهنا انتهت حلقتنا لهذا اليوم، يلا bye.